تكريم هذه الدورة الفنانة لطيفة أحرار، التي شاركت في مجموعة من المهرجانات الوطنية والعالمية، كما ترجمت مجموعة من الأفلام، وقد تم تعيينها مديرة لمعهد متخصص في الفن المسرحي. تقدم لها هذه الشهادة مرفوقة بهذا التذكار السيدة نجوى كوكوس، فلتتفضل مشكورة، رئيسة المجلس الوطني. انا فرحانة في الحقيقة نجي لهذه المنطقة الزوينة بزاف كفنانه كمخرجه، لانه شفت واحد المنطقة كريمة طيبة بالناس ديالها بالطبيعة ديالها، وبالنسبة ليا تستاهل انه يكون فيها شي عمل فني يتصور، لان الطبيعة ديالها غادي الا تصورات فيها شي حاجة غادي تساهم في التعريف ديالها اكثر. وهذا المهرجان والدوره الرابعة ديالو مهرجان ثقافي والفلاحي واللي كيحتفل بالتبوريده، فن وتراث. شكرا للجمعية، شكرا للسي البوشيخي، شكرا للفريق ديالو على الترحاب، وايضا على انهم فكروا يديروا هذه التظاهرة، لانها كتخلي الشباب المغربي كيتعرف على التراث ديالو، وايضا كيتعلم وكيمارسوا ايضا، كيمارس فنون عالمية، ولكن كيتشبت بالجذور ديالو. اجواء زوينة بزاف، اجواء اللي فيها التراث، فيه نساء ورجال كيحتفلوا. حنا في بلادنا الحمد لله، الناس عايشين في الامن والامان، وكيحتفلوا بالفلاحه، كيحتفلوا بالثقافة، كيحتفلوا بالموسم، ولكن ايضا بهذا المهرجان. وفي الدورة الرابعة كيبان ليا مزيان انه كتشتغل على واحد الفن اللي هو عنده جذور كبيرة. شخصية المغربي دائما كانت شخصية الفارس والفرس، والعلاقة ديال الانسان المغربي مع الطبيعة كما بغات تكون، والحضور ديالنا هنايا وهاد الشباب اللي حاضرين وهاد النساء وهاد الرجال، حضور ديال الصناعة التقليدية، حضور ديال الزي المغربي، حضور ديال التبوريده، حضور ديال هاد الشخصيات الوطنية والمحليه. يعني احنا دائما في خدمة الثقافة والفنون، وايضا حضور ديال احيدوس، حضور ديال الرقاده، حضور بزاف ديال الفنون. في الحقيقة انا عاد اكتشفت هذه المنطقة وفرحانه انني جيت لها كعين المخرجة، وايضا من خلالكم بغيت نقول للشباب كاين المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي، دخلوا تسجلوا في www.isadac.ma. هذا المعهد يعتني ايضا بالفنون الدرامية، بالتنشيط الثقافي اللي هو كاين، وبالسينوغرافيا والفضاء ديالها. وهذا النوع من المهرجانات تبارك الله على السي البوشيخي والفريق ديالو، هذا النوع ديال المهرجانات كيعطي اشعاع للمنطقة وكيعرف المنطقة سياحيا وفنيا، يعني بالمعطيات ديالها الجغرافية، وايضا حتى بالتراث ديالها باش يشتغلوا عليه ويشتغلوا معاه. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليك؟ ماشي الحال؟ شوية بخير. السلام. في المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي، القايده ديال الحدوث، وهذا العم ديالها المعلم ديالها، ودار عليها فيلم سميتو تربات نوادوف والماس، وهادو الفرقة ديالها. انا فرحانة انني نجي ونتلاقاها هنايا في تيكنا، هي والفرق، يعني الفرق ديال التراث المغربي الجميل جدا. نشوف هي شابه وكتحافظ عليه، وعجبني الحال نشوف شيوخ وشباب يعني كيحيوا التراث المغربي في الزي ديالو، في اللون ديالو، في الاحساس ديالو، وفي التبوريده. تبارك الله عليك.